السلام عليكم. هاد القناة فيها أكثر من مليون مشترك. كما كتشوفوا هاد الفيديوهات كلهم داروا فقط بالذكاء الاصطناعي. مليون مشاهدة، يعني أكثر من مليون مشاهدة، مليون مشاهدة. شوفوا الإخوان، 7 المليون مشاهدة، 2 المليون مشاهدة. إلا مشينا لهاد le site Social Blade، هاد القناة كدير تقريبا 1200 K حتى 19000 K في الشهر. إذا السؤال المطروح هو كيفاش يمكن ليا حتى أنا ندير بحال هاد الفيديوهات، يعني فقط بالذكاء الاصطناعي، ونربح منهم فلوس. هادشي اللي غنشوفو في هاد la vidéo. اذا اول حاجه غنديروها، غادي نمشيو ل Google Bard بحال ChatGPT، غنكتبو هاد السؤال هذا، غيعطينا 10 ديال عناوين ديال القنوات في يوتيوب اللي نقدر ندير عليهم فيديو. مثلا انا مثلا افترض بغيت ندير عليها الكيوت مثلا، عطاني هاد الاختيارات، غنختار مثلا inspire me، copier. غادي نمشي للقناة ديالي مثلا في اليوتيوب، ها هي راه déjà كريتها. غادي نمشي لهاد personnaliser la chaîne. اذا كنجيو لهاد informations générales، كندير coller inspire me، كندير copier لهاد inspire، نحطها هنايا، ثم كندير me كنحطها هنايا. من بعد كنجي لهنايا branding، كنختار هاد الصورة. من غنجيب هاد الصورة؟ غنجي لهاد le site هنايا، غادي نختار واحد الصورة مثلا، غنكليكي هنايا create، كنجي لهنايا كنكتب اي وصف. مثلا بغيت يطلع لي واحد l'image، كنكتب ليه هنايا الوصف، ثم كندير generate، كيطلع لي مجموعة من الصور. مثلا انا عجبتني هذه، غادي نختارها، ثم هنايا نقدر مثلا ندير نحيد الخلفية، كنكليكي هنايا ثم كتحيد ليا الخلفية. هنايا كندير télécharger. اذا كنجي هنايا modifier، كنختار هاد الصورة كنحطها هنايا، ثم كندير OK. بالنسبة la bannière، كنجي ل Canva، كنجي ل créer un design، ثم كنكتب هنايا يوتيوب bannière، bannière يوتيوب. غنجي لهنا éléments، غنختار واحد الخلفية سوداء بحال هكا، ثم غادي نجي ل Bard، غنختار واحد الوصف. Bard عطاني واحد الوصف اللي نقدر نحطو في القناة ديالي. مثلا انا عجبني هذا subscribe and be inspired، copier. غنرجع ل Canva، ثم غندير texte، ajouter un texte، كندير coller بحال هكا، كنحطو هنا في الوسط، ثم كندير partager، télécharger PNG، télécharger. غادي نجي لهنايا la bannière importer، ثم غادي نختار هاد التصويره، ثم كندير OK. من بعد كندير publier. غادي نرجع لهاد le site، غادي نكليك على هاد l'image، غندير no background يعني بدون خلفيه، ثم غنكليك على télécharger. غادي نرجع ل Canva، غندير créer un design vidéo يوتيوب، ثم غادي نجي l'élément، غادي نختار نفس الخلفية السوداء بحال هكا، ثم غنجي لهنايا importer des fichiers، غادي نكليك على هاد الصورة بحال هكا، ثم غادي نكبرها شوية. ثم غادي ندير. Partager، télécharger. هنا ما غاديش ندير فيديو وانما غادي ندير PNG، ثم غادي ندير télécharger. الخطوة المواليه، كنجي ل Bard، كنقول ليه مثلا يعطي لي 30 اقتباس باللغة الانجليزيه، ثم كندير copier. كنجي لهاد le site 11 Labs، كندير coller، ثم كندير generate voice، من بعد كندير télécharger، على télécharger. المرحلة المواليه، كنجي لهاد le site سميتو D-ID، كندير create video، كندير هنايا add، كنجيب هاد التصويره. من بعد كنجي لهنايا سكريبت، يا اما كدير هنايا كدير copier coller script هنايا وكت générer واحد ال voice، يا اما كتجي لهنايا audio، غادي نختارو ال audio اللي كرينا في 11 Labs. من بعد كن cliquer على generate video هنايا، generate. هذا هو الفيديو، كندير télécharger. المرحلة الاخرى هي من بعد ما كنصايب هاد الفيديو كما كتشوفوا، Is here. كنجي لهاد le site اللي سميتو Veed، ثم كندير télécharger un fichier. كنجيب هاد le fichier، كنجي لهنايا sous-titres، transcription automatique، كنختار اي لغة بغيتيها، حتى العربية كاينه. مثلا انا في هذه الحالة مثلا بغيت English، كندير créer des sous-titres. هنا كنجي style، كنختار اي style هنايا. مثلا انا نختار هذا مثلا، ثم كنبدل ال couleur بحال هكا. هنايا مثلا كتختار، كدير مثلا هنا على حساب مثلا 60 ولا 48 ولا 50. هنا دير مثلا majuscule، ها هي A B مثلا دير. ثم هنا تقدر تختار des effets، كاينين des effets هنايا، يعني على حساب نتا الكتبة، ال couleur مثلا ديال الكتبة الى غير ذلك كما كتشوفوا. Carrying away small stones. The best way to predict the future is to create it. If you don't like something, change it. ثم هنايا نقدر نزيد مثلا واحد الفلتر، مثلا بحال هذا. If you can't change it, change your ما attitude. كتسالي، اذا من بعد ما كتسالي كدير هنا terminer، ثم كدير exporter la vidéo، واخيرا The journey of 1,000 miles begins with a single step. The best time to plant a tree was 20 years ago. The second best time is now. The man who moves a mountain begins by carrying away small stones. من بعد كنجي هنايا كندير télécharger. خاصك يعني تسجل باش télécharger، كدير sign up with Google. The journey of 1,000 miles begins with a single step. The best time to plant a tree was 20 years ago. The second best time is now. اذا هذا هو الشكل النهائي ديال الفيديو ديالنا كما كتشوفوا. من بعد كندير télécharger، هنا كندير MP4، ثم كي télécharger الفيديو.